ياسين. نعم امي مينة. غدا ان شاء الله باذن الله. المهم غدا ما عندك والو؟ لا ما عندي والو. والو. حل ودنيك معايا. غدا ان شاء الله باذن الله غتعمر تليفونك، قلت 6:30. سمعتي؟ غتلبس حويجاتك. المهم نلبسو حويجاتنا وكلشي، غنمشيو للبلاد. للبلاد؟ اه. واش باغا تمشي ديري امي؟ شوف ياسين، تبع هضرتي واسكت. غنمشيو للبلاد، تما كاين مجمعين خوالك وخالاتك، سمعتي؟ ومرت با اللي هي مرت جدك. اييه. سمعتي ولا لا؟ غادي نقادو الامور. راه لما مشيتي معايا انت راه ما نقدرش نمشي، راك عارفني انايا. واخا ماشي مشكل امي، نمشيو ونديرو هادشي اللي قلتي، ولكن شنو السبب الرئيسي اللي غيخلينا نمشيو؟ غادي نمشيو اخويا، غادي يعبروا، غادي يجيبوا العبار، غادي يقادوا داك الشيء. راه كل واحد بغى حقه، راه كاين اللي باغي يمشي به العمرة، كاين اللي باغي يشري به دواء، كاين اللي باغي، كاين اللي باغي يدير به العرس لولادو، كاين بزاف تاع وانت اش باغا ديري به؟ وتا انا ناخذ، تا انا بغيت نمشي نغسل عظيماتي نعاونكم به. ماشي مشكل امي، نديوك تغسلي عظيماتك في الحمام، ما عطينا الفلوس. ياسين هادشي راه ما فيهش الضحك، راه ما كنضحكش معاك يا ياسين، كنهضر معاك معقول. صافي امي. غدا غتشوف شي طوموبيل كريها. اييه. سمعتي؟ شحال باغا تبركي تما؟ كيفاش شحال غنبرك تما كاينه؟ راه غنمشيو، علاش حنا غنمشيو ابو نور؟ راه باش غنمشيو، هو صافي مزيانه. خويا في العشية خويا. مزيانه امي. انا ما نبقاش انا غنبات تما كاينه والبرد والشتا، راك شتي كي القص كي داير. صافي ماشي مشكل نمشيو. سمعتي؟ وانت اصلا شحال هادي باش شتي تما كاينه. نمشيو تمشي تشوف تما، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. اللهم قلت نمشي انا وياك، ما نقدرش اخويا نمشي بوحديتي. صافي قولي لي خوك باقي كيدير الحواله. وراه ضروري. ونمشيو نرشمو على عيد كبير ما بقى ليه والو. وليدي دوزنا حتى رمضان، عاد بقى لي العيد باش تاكل عاد. من هنا باش يلاه يكبر. مالكم اولاد اليوم وليتو مزروبين؟ شحال نفهم، راه حنا يلاه في شعبان، فينا هو رمضان والفطور وبوجليب وعاد العيد الكبير. الله يهديك امي، راه ولا غمض عينك بحال وصل راس العام ديال العام الجاي. راه ما تاكل على اللي قسم لك الله. هذاك الشيء اللي اكون هاني يا وليدي. وصافي امي، انا نعيط الدري ونكري الطوموبيل ونديروا المازوت، والسبت الصباح امي تلقايني واقف حسكه. مالو كيكريو الطوموبيل ويديروا فيها المازوت؟ لا كيعطيو المازوت من عندهم. ولا امي واش يعطيك الطوموبيل والمازوت؟ واش تخربقي؟ كيعطيك غير باش تمشي زعما من هنا لل station. المهم حنا ماشي، انا السبت الصباح تلقايني حسكه واقف. هذاك تبقى نبدا نعيط ياسين ياسين تبدا تشخر عليا. لا صافي انا ندير تليفوني. وثاني حاجة اخرى ثاني تفكرت، قتلتيني اخويا بالشخيره من داك البيت كنتصنت ليك، ولي دير مسند ولا خديه تكون محدوره. ديري انت امي لي زيات. شنو هو؟ ديري لي زيات. ولا قلت لي زيات. وصافي امي دابا خليني نمشي نقاد اموري. عرفتي سمعيني انا نمشي نقاد اموري، انا السبت الصباح تلقايني واقف. المهم ما تنسينيش امي صبعي. لا نوض حنيني نوض، صبعك سما فينا غدا بصمصار، غادي نمشي نشوف لي يلاه دراك ولدي. سير حنيني سير، انا نوض يلاه نشوف اش نقدر. هاي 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 العسل بنين جابتو ليا منال. ايه مزيان. وتتقرا ليا واحد البرا وصلت للدار عندي. وما عرفتش شكون اللي مصيفط ليا، قال لك صيفط انا ليا من البنك، انا عارفه شي بنك، ما عرفتش مشيتي حليتي ليا فيه شي حاجة تما كاينه. شوفي داكشي بعيد عليك ما تويش فيه. اجي قراي ليا هادي شناهي. وما تبقاش تحتقرني، انت عارفني انا ما قارياش. ها قراي تعلمي. مي لو شنو هو هذا الحرف؟ هذاك إكغيك. كيفاش كتقرا إكغيك؟ كتقرا إكغيك. ميلي إكغيك. اييه. كتضحك عليا. لا ما كنضحكش عليك، راه هي هذيك ميلي إكغيك. كتضحك عليا، سير في حالاتك سير، ما تبقاش تحتقرني. ولا راه ما كرهتش نكون قارية، ربما ما بغاش يقريني، الله يرحمو تا هو ويوسع عليه. اودي يا محال يدخل الجنة بوك. اخويا علاش اللي ما يدخلش الجنة؟ محال. الله يرحمه مسكين ويوسع عليه يا ربي ويكون من اهل الجنة. مالك اخويا انت كنتي تحاسب فيه؟ وخليك امية هكا. وملي انا امية قولي سميتك كي كتكتب. وملي انا امية علاش خدتيني؟ سميتك كي كتكتب. وملي انا امية علاش خدتيني؟ وراه غتزرفتي. زرفتي؟ حتى دابا باقي الحال صيفطني. ودابا انت ما باغاش تقراي توعاي. ها؟ انا كنبرك مع الناس راه كنحشم منهم. عرف راسك اش كتخرج مع فمك، وخليني نهضر. عرف راسك اش كتخرج مع فمك، ماشي انايا تجي بحال ما كتجرحني بالهضره الخايبة وبدا تقول لي انا هادشي. كتكشف نجرحك؟ ونوض نوض سير تنوض على شي وحده اخرى، سير راه حشومه، انت راجلي، انت اللي خصك تجي مني. وانت اللي خاصك توقف معايا، وانت اللي خاصك تنهيهم عليا. وزيدون مالي الامي شفار، الامي نصاب، وراه ما بقاتش في القراية، راه بقات في الثقافة. اش عندك هنا؟ راه كاينين اللي قارين وما مثقفينش. OK désolé. واش تبغي تطلعها عليا؟ هي الله يرحم الوالدين صافي. واش تبغي تطلعها دابا عليا؟ سمعيني، انا ما كرهتش كنت مشيتي معانا، انا راه امي غدا باغي نمشي غادي معاها واحد فراسك انا في هذا الفيلم كرهتك، هو عا فيلم وانا كرهتك فيه. انا عرفتك. دابا سمعيني، انا امي راه باغا ديرني للعروبيه، باغا تمشي تعبر شي حاجات، ما عرفتش داكشي ديالهم ديال الوقت. ناري كون ديتوني معاك. انا والله ما كرهت نديك ونخليك تما. وانا بهيمة تخليني تما، انا بقرا ولا. تخليني تما كاينه يكبروني. غير سمعيني، غتمشي عند خالي، انت ماشي ديال القراية وماشي ديال المدينة، سيري قابلي معاه البهيم ونكسي معاه الكوري وداك الشيء راه يجي معاه. دابا أقسم هذه بالله. هضره راجل كيقولها لمرتو، دابا هذه هضره راجل كيقولها لمرتو. وما كان انا بغيتك تعري عليك شي وحق اللي ليه الحق، وانت كنتي براجلي تنشدك ايه يا بنت عمي. إيه. لكن عندك الزهر. ونوض نوض سير تنعس، راه يلا تفيق. انت اللي كتبقى سهران حتى الربعه وكتفيق حتى الخمسة، كدوي لي على القراية، ماشيش انت راسك ديما مطفر وما محمر الوجه حتى شي حاجة. اللي قرانك انت قاري، اش درتي؟ اش درتي؟ انت قاري اش درتي؟ ودرتي شي كنتي. حاجة؟ اش درتي لي انا؟ وانا درت كنتي بعدا انا درت شي حاجة. نوض ما كتلقى بعدا كاينه باش تجاوبني وباش تهضر معايا. نوض نوض سير. وما كتهضري معايا بحال هكا، راه احترميني، راه راجلك انا الشريف. تكون انت كتحترمني. يلا à tout à l'heure. حافظ ليا جوج كلمات تما كاينه كتبقى تصرفهم ليا مشارجيه 10 ريال فرونسي. اوه ما بارد بارد بارد. كمي. اوه يا منال يا بنتي ما بارد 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 بارد. صراحة الما بارد، انا ما قديتش والله. اسمحي لي امي، بغيت ندير معاك الرضا وبغيت ندير معاك زعما انا البنت المطيعه وكنعاونك، ولكن مع هذا الماء اللهم السخط ولا الرضا. اسمحي لي. الله يحفظك الله. وعرفتي شنو هو؟ حتى انا غندي معاكم الرضا وما غنديش معاكم السخط. اللي بغى ياكل الحانوت. لا امي ولا انا بعد اخبارك اللي جيتي عليا اندومي ب3 دراهم، 2 دراهم ونص. والله الا ما خلي فيها حوت، من نهار نجيب الحوت، نهار نجيب اللحم، نهار نجيب الدجاج البلدي، نهار الدجاج العادي، نهار الخضرة، ما نعاودش نخرج فيها العجب 2 دراهم ونص. انا غنجيب لكم اختي على الدرا القليه، نبقى نخويها شوية تاع الزيت ودور وحط القليه. مزيانة. حتى هي فيتامينه. مزيان، نتغداو باندومي ونتعشاو بالدرا، من مش تابعنا الصباح صفوفي ورايبي. شوفي يمكن نسيت ما قلتش لك. قولي لي. صافي تفاهمت مع ياسين غدا ان شاء الله باذن الله ابو نور قولي 6:30 قلت لي كري طوموبيل باش غنمشيو للعروبيه على قبل داكشي الحقوق ديال الوالدين، راه كنا مجموعين ان شاء الله باش نجيبوا العبار ونعبروا كل واحد ياخذ حقه. اي بغيتي تقصدوا تمشيو للعروبيه ماشي نمشيو مع الستة، ياك امي؟ هادشي اللي بغيتي تقولي. عاد تمشيو، خلعتيني حيت يسحب لي غنمشيو وانا ما نصيرش. لا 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 لا، هذاك الشيء كيهمني انا اللي مع خالاتك ومع خوالك، غير ياسين بانه حكم بانه راجل غيمشي معايا يونسني. واش نقول لك امي؟ دابا اسماء هي بنت عمي ياك كيف ال logique، والورد ديال جدي، انت غنقسمو راه غادي يكون داكشي زوين. اسماء غتاخذ وخويا غياخذ وانا غناخذ وانت غتاخذي، ونجمعوها ونبيعوها للدار ونمشيو نشريو شي ferme كبير. خاصكم توقفوا حتى على هذا الموضوع، ما توقفيش على ورتك انت وتنساي ورت بانا حنايا. وخليني بلاتي نحيد عليك هذا الشيء. وانا راه عمك الحاج راه عايط عليا شحال هادي. قال لي من ان شاء الله تكوني واجدة وداك الشيء نديروا عدد الموتى والوراثه وداك اللعيبات وداك الشيء. خليني نحيد بعداك انا المهم ديالي انايا اللي طويل وما حالكم نتوما راه ساهل ساهل. وي انت دابا راه مشكلة هي انك غتشدي الفلوس وغتقرقي عليهم وما تعطينا منهم حتى ريال. مازال الفلوس ديال با الله يرحمه راه من نصيبنا غناخذوهم حقا وقانونا. لا حشومه، لا ضروري كل واحد غادي نعطيه حقه حقه حقه. شحال تعطيني امي؟ وتا تما وخلص. صافي. تي دغيا شحال غتعطيني دغيا؟ عبرتي دغيا فرقتي، جبنا البيع الشراء، هذا لا سنينه كيدينا. صافي امي صافي. نصيبك حلال. انا بغيت نقول لك غير لو حباده شديتي حقك مع حق با باش تجيني مقمحه ناخذ حق با تجيني فيه شي 20 مليون، وحقك انت الا بغيتي تفابري معايا تعطيني واحد 15 مليون هي 35 مليون، وندير projet نفرقاه ونشري شي طوموبيله. تاع projet تاع النفاخات. وما كاين تسحابيني انايا ساهله، عندي دبلوماتي وعندي الماستر وعندي كلشي، والله العظيم الا غندير projet فاعل تاعك. ايوا شوفي تما يحن الله. ايوا صافي كوني وقفي على هاد- شغلك وقفي لينا حتى على شغلنا حتى حنايا. وهي حسكتي ياك زوق معايا. كنضحك معاك. عجبني ها انا ما غسلهمش. اسماء طالع لي الدم، هذا قدرك المفعول اللي جبت لك كنديرو لطوابقي. ويلي بحال شيرلي. ويلي، واصلا كاين شي واحد كيدير شيرلي لطوابقو. هذا صاحبتي راه ديال تحت العينين، هذا كيحيد لي الساغ. اش كيحيد؟ كيحيد les cernes، كيحيد داك les taches، دوك الزروقيه تحت العينين. B. راه اختي راه ما كاينش حرف B هنايا، هنا راه ما كاينش حرف B، هنا راه ما كاينش حرف B. زيدوني. وصافي خليني، ضروري تحرجيني. هذاك الشيء اللي داروا لي خوك تكملي لي انت. ما حرجتكش، انا بغيتك عاد تعرفي فين، ولكن ما خويا اش دار لك؟ من الصباح جا عندي وبدا كيطنز عليا، كيقول لي هاكي قراي بالعاني ويضحك عليا ويقول لي désolée، ويقول لي désolée، ويقول لي هي الله يرحم بها الوالدين، ويبقى يقول لي انا ما كنرضاش بك، ما خلى ما قال لي صبني. واش ودابا ما كاين لا ياسين لا ياسينه، ودابا انايا مرتو حشومه كاع يقول عليا بحال هاد الهضره. زعما هو اللي خصو يوقف معايا، هو اللي خصو يعاونني، هو اللي خصو يكون بيا، وهو يدافع عليا قدام الناس، وهو كيبقى يعايرني. هادي ما كتبتيش فيها، هادي عندك فيها الحق، ولكن اختي اش غنديروا ليه؟ هذاك خويا اصلا خارج من صغرو هو بحال هكاك، ديما كيطلع على الناس وديما يتنمر. انا كان كيتنمر عليا، اما راه كيقول لي انت طويلة بحال السلوم. انا راه ماشي انت راه كيتنمر عليك، انا راه ماشي كيتنمر عليا، انا راه كيهلني وكيدلني وكيبغي يتنازع عليا بالعاني قدام الناس وكيطيح مني، كينقص مني. ومالو لا بغى يهينك ولا بغى ينقص منك، ما شاء الله زين، انت احسن منه. هو هكاك داير عليا بحال فرد دقيق، انت beau gosse عليه وزوينه عليه، وانت اصلا خصو يحمد الله وشكرو حيت قبلتي به. اما راه شحال هادي راه حتى كانت كتشوف فيها باش تعرفي. والله الا يحمد الله قبلت به، هو داير بحال كانغر. والله يلا ما كتمشي فيها، انا كنت كنقول لك فاش كنت صغيرة وعق الله، وخلي دابا يدور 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 في الاخر يرجع لك كل داير بحال عويده دي سباكيتي وكيعايرني انا. صافي راه خويا عاوتاني، وما تكثريش اسماء، انا نعايرك مع خويا، نعاير خويا معاك، ولكن انت ما تعايريش، خلينا نعاير. هما هو يعايرني. لا انا غنمشي ليه دابا غنتفاهم انا وين نوريه يعايرك، بساله هذه، هذا سميتها الدصار. الصراحة بيني وبينك لوستي وانت هي العزيزة عليا، اما لا امك لا خوك الله يستر، مسكين ما غرفة وحده مسطين، تقول الله يستر لاحتو مع هنا شقينا كحلة. وصافي ترزعي ليا فمي خويا. هما الصراحة راه ما كيتعاشروش، راه شي انا قسما بالله كون كان عندي الفلوس راه والله الا جلست معاهم ولا ست معاهم دقيقة في هاد الدار ديري بحال مسطي كلشي يجري كلشي. ودابا هاتي بنتهم وما استحملتيهمش، وانا اللي غير مرت ولدهم كندير معاهم وكندير فيهم. اما داك خوك عاطينو ليا مسطيك اصلا، واقيلا واش نتوما كنتو كتزوروا؟ وقيله شاكه فمي كانت كدير تزور، كانت كتزور هي وياه. ويلي اختي راه مخلخل، ملي كيجلس هو يستفز فيا ويهيني. اجي نقول لك واحد الموضوع. دابا بنت عمي بيني وبينك وبالعربيه تعربت، حنا ما نوقفوش على ورثنا، ما تهضريش نتيا مع عمي الكبير اللي باقي شاد كلشي. لا اختي ما نقتلك ما نحيك ما نفيدك ما نفيدكش. ورثنا راه كيتبرعوا فيها ولاد عمامي دابا. لا حنا عندنا عمنا عيب تهضري معاه في هادشي، وما كنهزوش فيه الراس وكنحشمو منه وكنخافو منه، ونبقاو نتسناو تيموت. وسير اختي نتوما بنات المدينة عندكم الجبهة، سيري عند. وانا نقولها لما قلتها امي اصلا تهضر معايا يجيونا الفلوس صاحبتي ويلي دخلونا الفلوس صحيحه، راه على الاقل جينا واحد 20 مليون لوحده انا وياك، وياسين تجي 40 مليون. ويلي امي ديك الساعة امي تا هي راه غتجي شي 50 مليون ولا 60 مليون وما غتجي اكثر منها. ويلي وشنو عرفتي شحال من ارض كاينه؟ المهم سيري من بعد نهضر معاك في هذا الموضوع. وحنا الفلوس الله يستر ناري غيقتلهم ما خنز الدنيا. تليفوني ما عرفتش فين، ما باش تليفوني، ما بعتش ليا خويا تليفونك انا حاضيه بغيت نهضر معاك. هضري. وما كنشفتي فيا نعستي تغيبتي. لا كنسمع لك. نهضر معاك جوج مواضيع. واخا. اول موضوع هو مرتك. اختي منك لا ما سوقيش انا تسلخيها ولا تسلخك، واخا كتبان لي راه هي تسلخك، راه هي ما دايرة والو، انت باغا تلصق فيها التهمة. واش انا تشكيت لك منها؟ انا بغا نتشكى منك، نتشكى عليك انت. تشكي عليا انا مالي المقاطعة نكتب الشكايات انا. ياسين خلينا نهضر. مرتك علاش كتبقى تحتقرها وتبقى تنمر عليها حيت ما قارياش؟ وانا ما قارياش، واش كذبت قلت شي كلمة ماشي هي هذيك؟ انت النهار الاول فاش خديتيها كنتي عارفه ما قارياش، علاش كتبقى تحتقرها؟ ما على الدرجة مجمكه كاع، وتا واش كاين شي واحد ما كيعرفش يكتب سميتو؟ راه حشومه راه عيب. او وانت السيدة هتوعى شوية، تبان لك هي كدير شي effort، باغا تقرا باغا تتعلم، تجي تريح لي تقول لي انت قرا معايا جيب لي شي كتاب علمني، ما غنعلمهاش. تجي عندك انت ما غتعلميهاش. والسيدة مجمكه مخرجه القراية، راه باغا تبقى بحال هكاك امية لا وعي. السيدة واعية ماشي ما واعياش، هي امية. الفرق ما بين الواعي والقاري. فاش واعية؟ في التحرميات وفي النقير وفي هادشي اللي واعية فيه. الله يهديك. يهديك يا ياسين، حشم شوية وخرج مرتك وديها ودورها. واش هي جالسة انت وياها هنا بحال الجيران؟ كتنزي عليا. كيف فينا نخرجها؟ واش هذيك دابا ديها تخرجها تبرك معاها في الزنقة؟ ها غتعطيها تقول لها commander شنو باغا، commander جيب لي كرعين، جيب لي اللوبيا. وما نسيتش فيه عاوتاني، راه زدتي فيه. وانا كنقول لك الواقع، راه انا الدراري صحابي دابا كيعرضوا عليا، شحال من واحد كيعرض عليا العرس، يعرض عليا شي لعيبة، شي وليمة، شي حاجة، ما حشم ندير. كنقول لهم انا ما كاينش، انا ماشي هنايا، ولا لا مشيت كنقول لهم لا راه فين، لا راه مريضه مسكينه هي. انا ندير معاهم تحشمني. ستي فيها ياسين، اصلا مرتك الا كنتي كتبغيها تبغيها بكل ما فيها وتبغيها كيف ما هي، ما يهمكش الناس شنو غيقولوا، يهمك انت عارفه. نكذب عليك والله ما حامله ما قابله. واش خديتيها النهار الاول؟ التسرع الصراحة. التسرع؟ واش الزواج فيه تسرع؟ واش كيسحاب لك الزواج لعب الدراري؟ ندمت والله الا ندمتي وحق الله. والله يهديك اخويا، الله يهديك، راه عندك جوهره وما حاش بها، راه والله ما تعرف قيمتها تتمشي بين يدك. جوهره عندي البرنوصي ماشي جوهره. يا خويا تخربقي الله يهديك من جوهر، حتى هذيك حتى يقولوا علينا الناس جوهر. قولي لي هي مقابله السريط والمريط شي ما يشير. داك اخويا وليتي هكا، مالك على هاد الحقره ومالك على هاد التنمر ومالك على هاد الحالة؟ راه ما كنتنمرش عليها الله يهديك، راه هي هكاك. خويا شنو نقول لك، انا عيت ما نهضر معاك وعيت ما نهضر. وسيري على الماء سيري واعية. ولكن ياسين راه الواقع هذا، راه كنهضر في الواقع، راه عيب، راه حشومه تحقر السيدة، انت راه كتحقرها كتحشمها قدام الناس في اي بلاصة، راه هادشي عيب والله. راعي راسك وراجع اوراقك شوية، هادشي اللي كدير راه عيب، راه ما يبغيه لا الله لا العبد. شكرا اختي. انا نديرها في راسي وجاي كنهضر معاك. بيكاسي بيكاسي لو ألف باء. شوفي لي هذا الرقم هذا قرية ليا. هذا 0 6. هذا الرقم الاخر ما عرفتوش. واش كتعرفي؟ غتنقص الهضرة. ها اول مرة راني كنعرف كنشوف وحده قدك ما كتعرفش تقرا. انت فين كنتي؟ قولي لي فين كنتي؟ ما تزاحمتي مع خوتك في ادوات، ما مشيتي طليتي على مدرسه من الشرجم، ما بركتي على حيط عاد تصنتي عاد تحفظي شوية، والو. انا با كان مانع علينا نخرج بصح ولا نمشيو للمدرسة، الله يرحمه، كان حابس علينا، كان كيخاف علينا وصافي وما مشيتش للقرايه. ومني مات باك ما جبتي كتاب، ما مشيتي داك اش كيقولوا ليها اللي كيقراو فيها الناس الكبار، لا والو. وصافي خالتي مانع على هاد الهضرة، واش تديري ليا ولا عيب اعاده التربية والتعليم؟ وعيب وحشومه. وجاتني الحاجة ديك النهار اللي قالت لي انت طلعي الورقة تاع الاسماء تاع الضوء عاد جمع ليا داكشي، قلت لها ما كايناش، لا دار الدرسه هادي. وانا حنا اش عندنا في الناس؟ قولي لا اسماء ما قاريش خرجي من باب واش. ما نقدرش. علاش ما تقدريش؟ اويلي عيب خالتي، ماشي عيب داكشي ديال الله. لا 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 عيب، اويلي حشومه كاع، لا الف ولا باء ولا رقم لا والو، انت فين غادي في هادشي؟ اش بغيتيني ندير اخالتي؟ تقابلي عا مع التلفازه، دير بحال الوليدات الصغار. النهار الاول اخالتي ملي خدتوني عرفتوني ما قارية ما والو، ما عارفه اللي في من الزرواطه، وقبلتو بيا وجبتوني هنا، ودابا يا وليتو كتهينوني لا انت لا داك ولدك. واختي راه الوقت تبدلات اختي، الوقت تبدلات، حنا كنبركو مع الناس، كنتفاهموا مع الناس، كنتحدثوا مع الناس، ايوا ملي ندوكسي مع هاد الناس كنديروا ما ديونيش، خليوني في الدار ونتهنى من هاد الصداع الراس كامل. انت ما كيضركش خاطرك ملي كتشوفي الناس قاريين وانت خالتي ما كيضركش خاطرك ملي كتجي كتبقاو تستهزئوا بيا وتبقاو بحال ما كتلكوا فيا بالعاني على والو؟ انا عارفك ما بكش هادشي، باغيين غير تهينوني وصافي وبغيت تنقصوا مني. نقصوا مني؟ عطوني حوايج قصير اللي جا كينقصني. ديري النفس وسيري ديري النفس، نفس راهي في الرابوز وفي البوط، وسيري خدي الكتب وسيري تعلمي لك ودي. ولكن انت ما قريتيش. انا ماشي قدك. لا ما كاينش الفرق يا الله، انا ما كانش عندنا داك الشيء موفر، ماشي بحالكم نتوما. انا ما كانش عندي موفر، انا كون كان عندي موفر كون راني انا قريت بحال لالياتي وشاده الباك ديالي وكنعرف نقرا وكنعرف ندير كلشي، حتى انا ما قريتش. كي شحال فيها من بيضة؟ 6. 6 البيضات. وحنا كنديروا فيها 6 مالك. وبغيت لك 6 الجنيات يوقفوا عليك بالليل وبالنهار ان شاء الله، ويهبشوك ويهبشوك ويهبشوك. غادا نخليك انت ما تقاديش. تقاديش يا ودي يا ودي. النفس دريه امي يا اختي، اش غنقول لك، جات الشوكة في اللها، جات الشوكة وجيتي بنت لوسي، ما عندي ما ندير لك. قالت لك 6 البيضات في كيكة. دابا اسماء انا جبتك هنايا باش نهضر معاك. بزاف الناس كيقولوا اللوسه كتكون سوسة، اللوسه كتكون مسمومة، اللوسه كتكون خايبة. كي انا ما خايبش، انا جبتك هنا على قبل مصلحتك. وانا اش غادي ندير اختي منال؟ مكتوب الله كيتصرف. انا والديا ما قراونيش، ما كنعرف اللي من الزرواطه. راكي عارفه خوك وامك راه دوزو عليا العذاب، باقيين كيدوزو عليا، كيهزوني بالاميه وكيحطوني بالاميه. وانا شنو ذنبي في هادشي كله؟ انت ذنبك على راسك، لان لا والديك ما قراوكش، ملي كبرتي قادرة تقراي، راه حتى حاجة لا صعيبة، كلشي ساهل. منال راه كتقولي هاد الهضرة، راه كلشي صعيب في المجتمع ديالنا. انا شكون غيخليني نمشي نقرا، وشكون غيخليني نمشي للمدرسة، وشكون؟ وانايا من دارنا تزوج جيت الدار عندكم. سمعيني، راه تقدري غير في الدار. التليفون اللي كنضلوا النهار كله حنا شادينه ونقيلو نطلعوا في تيك توك، انستغرام، فيسبوك، يوتيوب، هذاك راه هو احسن دواء، هذاك راه تقدري تقراي فيه وتعلمي فيه العجب. انا راه ما كنعرفش اختي نقرا، ما عمرني غنعرف نقرا، القراية صعيبة كتجيني بحال الشينويه. والشي الا كانت الارادة راه كلشي كاين، الارادة هي كلشي. زيدي انت شحال قدك خويا، راه واحد النهار عيشه بتاعي يمشي يشوف لي شي وحده قارية يتزوج عليك ولا يطلقك، ما شفتيش هادي؟ وزيدو خاصك ديري قيمة لراسك في هذيك الدار، واخا هذاك خويا وهذيك امي، ولكن خاصك ديري قيمة لراسك. اختي انا راه كنخاف وكنتضغط وما كنعرفش منين نبدا هادشي كله، وكيجيني هادشي بحال شي حاجة خارقة وما غاداش نعرف ليها، والقرايه كتجيني انا صعيبة. شتي انت مناش خايفة؟ خايفة انك يعرفوك غادا تمشي تعلمي وفي الاخر ما تعلميش ويزيدوا يضحكوا عليك ضحك فوق ضحك. صراحة انا خايفة ما نعرفش وما نوصلش وما نكونش قد المسؤولية وتشفاو فيا. حتى انا لقيت لك الحل، انا غنعلمك على تقراي صمون بكمون عمي خرف، حتى واحد ما يساقينا الخبار، غنبقاو étape par étape، تعلمي الحروف، تعلمي تجمعي الكلمات، تعلمي غتعلمي كلشي حتى تصبري. ودابا انا غادا نعرف. راه غتعرفي علاش هادو اللي كيعرفوا احسن منك، الناس راه ما شاء الله عندهم 60 عام 70 عام ومشاو دوزوا الباك. اختي شنو نقول لك امانه، اللي بان لك اللي بان لك، تكون عندك الارادة ان شاء الله. صافي OK موافقة، يوم يكون خير ان شاء الله. الدريات مشاو للحمام. امي هذيك بنت كتخرج لي على مرتي. اويلي اويلي، يكون عندهم لاش طراجيم. وانا ما تخرجش، ما تقدرش تخرج وما تقولهاش ليا. اويلي شكون عندهم لاش طراجيم؟ كاين شي دري كيقول على اختو بحال كتخرج لي على مرتو. ولاش مخرجاها امي؟ اذا انت ما تثقش في اختك. والله لا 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 لا، شوف شوف، الله يرحم لك الوالدين، لا هذا هو هضرة. امي حتى هي كتجي تتي من وشنو هي؟ وانا ما بغيتش نتسرى، بغيت نعلمها الخروج، بقى هي كل ما الخروج هذيك مهايطه عندي. وانت ما تخرجهاش، ومنال ما تخرجهاش، والاخر وشكون اللي غيخرجها؟ ما خاصهاش تخرج، يخرج ال syndic. ما خاصهاش تخرج، وتخرج اسيدي، عاد نيت. واخا والصراحة امي، وانت هذيك الحاولي عند خالي راه عجبني. يا حول الله يا ربي، والسيد مني مشينا ويهضر على الحواله، بحال السيد مني كيتذبح كيبرك حداه كيبدا عايش شوي وياكل. امي واخا ما كناكلوش، كاين الهواية ديال اللحم ديالها، ما ندير شي فيرما ديال الخير وديال الحواله غنبرك غنبقى نعطي حواله في العيد كبير. تبارك الله على الحاج عابد، والله الا من داك الشيء رفيع، حتى الخيانة حتى هي وتحيتي ليها. وانت راه كنفهم في داك الشيء، انا راه خطير. دابا خليني من هذا الشيء كله، الله يرحم لك الوالدين. ال notaire امتى قال لهم هذا الوقت؟ وقال لهم 10 ايام. 10 ايام. 10 ايام كتفك الجرة. 10 ايام ونمشيو نوقفوا على رزقنا. وانت ما توقفش عليها اخويا، ابعد مني اخويا، ديتيني صافي سالينا. وانت كيفاش امي شتك دابا باش ديري لي نوض امي باش خرجي، وانا محان غادي بك مضيع وقتي. انا مشيت ما كان عندي bricole، انا هاد النهار شحال كنجيب فيه ديال الفلوس امي. طلينا كريس bricole. لا امي محن بحال السيد هزني على كتفو، راه كلشي نخلصها انا من كتافي، الطوموبيل من كتافي، المازوت من كتافي، غادي ودك بحال السيد ضربو الهوا ديال العربية او اللي ياكل ما يعرفش. انت راه خدام معاك امي، راه خاصك تموفي. واش انا نمشي معاك؟ انا نمشي جيعان. لا يا ربي الله. ودابا امي انا القضية مزوره. امي واش انا غادي الله يا خويا الله. سمعيني، 50 مليون. اويلي 50 مليون عندي انا، الموبلات والحوانت في درب عمارو. امي سمعيني، باغي ناخذ تيماكس. سمعيني، وباغي نعاود نتزوج امي، غنكركب هذيك الهتروفه وغنعاود نتزوج. اش نقول لك؟ علاش؟ عرفتي شنو؟ كاين واحد الكسيده واعرة، انا وجدت لك فيها الكفن وغنغسلك وغنصاوبك ونقادك ونصيفطك لبلاصتك مزيان. جوج دمعات يفوتوا نديك الجهة، لا ما خرجوش ندير عاد مصلى وندا وليدي ها وليدي نوض ياك امي. ويه وانت ماشي حشومه عليك، كنت كتقول لي انا 50 مليون طيمت هادي وراه غتشدي المليون صحيحه امي، راه فاش جات 50 مليون؟ اخبارك مشينا عاد ضحكنا ولعبنا ودنا غنقلب. ما كاين والو. هذيك امي تتي دغيا قلبوك الفلوس عليا. سي من قلبو. صافي. راه تنشي شي داكشي ونسيتيني ودغيا قلبتي وجهك وليتي طاي ماكس. يا ليلى شي انت كنت زادتي لاباس عليك. كل شحال هادي الحسيني انا واختك وباك الله يرحمه. عسير سير حنا. امي راه ما ضربت خويا والو. خويا خويا اجي امي. طلق مني. الله يحفظك. 40 40. فين كنتي؟ طلق مني وهضر. فين كنتي؟ انا ومنال، انا ومنال كنا. دابا ما تبقايش تدخلي وتخرجي عليا في الهضرة. كنت انا قولي ومنال. فين كنتي؟ مشيت انا ومنال لعند الخياط. عند الخياط؟ اه. شوفي فيا. هانا. راه كندوي معاك، شوفي فيا. هانا. فين كنتي؟ عند الخياط. كنا في القهوة انا ومنال. علاش كتكذبي؟ انت كتبقى تغوت وكتبقى تنقر. واش شي والديك ديال القهوة؟ واش شي ديال القهوة؟ لا انا ماشي ديال. واش وجهك ديال القهوة؟ لا. وعلاش تخرجي؟ وراه ما اختك، راه اختك هذيك ماشي انت قالت لك خرجي تخرجي، تشاوري معايا. وراه قلناها لخالتي. اجي السيبه. لا حاشا. الا ندوزها لك الله يعطيني العذاب. وصافي دابا انت كتبقى تنقر على والو. واخا اخر مرة غادي تخرجي. صافي. يا. يا. وصافي راه انا ما مشيتش شي بلاصة، راه مشيت مع القهوة. كيعجبني هذاك العصير ديال panaché وداتني شربته. صافي هادشي اللي كاين. هذاك اللي تحسب لك شي حاجة. لا لا والله ما كاينه شي حاجة بالله. مشيت انا وياها جلسنا تما بقينا كنضحكوا شوية في قهوة، حيت انا عمرني ما مشيت للقهوة. صافي عجبني الحال وهذا ما كان. وما بغيناش نقولها لك حيت انت كتبقى تغوت وتنقول. عجبك الحال؟ صافي انا نبقى كل نهار ندير القهوة. حلف. صافي ماشي تبركي تما نجيب لك قويره واش قهوة كحلة. اقسم بالله تبقيش عتبة ديال الباب الدار. اش نقطع لك هاد الرجلين ونصيفطك عند دباك للعروبيه. قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ياسين، قول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انت ما كتبقى تصال فيا على والو. ماني انا شنو درت؟ انا مشيت للقهوة شربت العصير. اسمعيني انا راه دويت على ورثنا، راه غناخذو ديال انا وامي واختي. حتى الورث ديالك غادي ناخذو، راه انا عندي به ما يتخدا. لا انا ما باغاش ورثي. انت راه انا اللي كنهضر. ولا ودابا سمعيني غنمشي نشري لك بيه الذهب. لا ما تشري ليا به لا ذهب لا والو. وزيدون انا عمي كنحشم منه وما نقدرش نقول ليه عطيني حقي، خليه تا يموت على خاطره وناخذو. وانتي تموتي انت ان شاء الله، دخلي سوق راسك. اين جيني؟ راه انا راجلك، انا اللي غادي ندوي لك على حقك. انت طماع. الله يهديك، راه انت راه الكبيده ديالي، انت راه الشحيمه. شكي انت راه العمر. كتلون بحال الحنش. الله سمعيني. يلاه كنتي في الحمر وليتي في الصفر، شوية تولي في لا الخضر. لا واخا انا حنش، انا بوسكه. دابا سمعيني راه غناخذو وغنمشيو نتزوجو ونخرجو من الدار باش ما تبقاش نقول عليك امي. عطيني واحد حق السميطر، ما تاخذو ما ياخذك، وانا ما موافقاش. خلي لي ورتي عند عمي بلا صداع بلا مشاكل بلا حتى حاجة. سمعيني سمعيني انت سمعيني، راه غادي شي راسك هادشي باقي ما عطيتكش الورث، ولا عطيتك الورث شنو تجري عليا؟ ونقول عيد بالله مش الراجل، انت راه مرتي، راه بنت عمي. وفهميني دابا غناخذوا الورث غنشريو appartement باش امي ما تبقاش تعايرك وتبقى تقول لك هذاك الشيء ونديك تقراي. لا ما موافقاش. ما موافقاش؟ ما موافقاش؟ اييه عرفتي تخرجي من البيت راسك نفرقعولك. الله يعطيك شي مصيبة، الله يعطيك بلا ما ندعي عليك اللي فكا فيك. شوفي هذا الف. الف. الا كانت الشرطة الفوق ا، الا كانت لتحت اي، الا كانت هذه دايرة بحال هكا الضمة او. برافو. هذا البا. الا درنا حدا هاد الالف اش كيولي؟ تا لا با. ها. ولا درنا حداه الواو بي. لا مو. واش انا جالسة كنصرف وبو. يا هذيك بو. اي حاجة زدنا حداها الواو كتقرا هكا مو بو مو كو رو. الالف كنحلو فو. برافو. ولا كانت حدا فو دابا شاعله الشمعة. انا غنوض. لا لا صافي. لا لا وهاد الياء ملي كنديروها حدا الحرف اش كتولي تقرا؟ يي. ها بعقلي على يي باش تعقلي على يي. بي بي ري ري. قراي لي هاد السمية نشوف واش تعرفي تقرايها. حوتة. غادي قدرتي ملي جبتيها؟ انا بغيت نعرف تخيلتيها. تقراي ا كملي. اس اس. السلام عليكم. عليكم السلام، راه نايضه بحالي. صافي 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 اختي. هادي راه سميتك. غير بشوية عليا، راه انا يلاه كن ايه ولكن كيساو ليا، راه كيتخلطوا ليا. عرفتي بعض المرات راه السلوكه ديال راسي كيتجمعوا ليا بحال ما هكا، ما كنبقى عاقلة على حتى شي حاجة. لا غتعقلي، حيت دابا انت تعلمتي تقراي الحروف ولكن باقا ما تعلمتيش تجمعي الكلمة. يلا سير، انا معاك معاك، انا شوفي انا معاك. يلا برافو، هكا كنبغيك. هذه الالف والسين والميم والالف والهمزة. يعني اسماء. اسماء. هذه بلاتي، هذه كملي. حنا نبقاو هنا في هاد الحرف ديال الميم. سيري يلا سيري. قراي كانت السمية ما ما كملي. ماما. والله تغتقتليني، حول خويافك، والله الا حول ياك خويافك. اختي دابا شفتي هي. هاد الحرف اللي عندها شنو هو؟ ياك تعرفي تقراي الحروف وجمعي. ما ما نعسو نعسو، انا غنعسو كتقراي هاد الكلمة وفيقيني صافي. لا لا صافي، دابا غنقراها. دابا انا خصني عطيني هذيك الكلمة اللي حداها، الحرف اللي حداها، وغنمشي معاك تلقيني هكا هكا غادا معاك. نون هذاك الحرف اللي حداها فيه فتحه هي نا. مانويلا. هذيك سميتها منال، هذيك منال. بقى لك حرف الالف واللام وما قريتيش، بقى لك حرف الالف واللام وما قريتيش. عاودي هاد السمية الا ما قريتيهاش غنوض. اختي علاش غادا تنوضي؟ خليك حدايا. عرفتي راه الا ما نوضتي راه كلشي غيمشي ليا كلشي. ولكن لا، واش دابا شي واحد كيعرف يقرا الحروف وما يعرفش يجمع الكلمات؟ ها انت يلا قراي لي هاد السمية. شنو هي هادي؟ هذيك حرف الياء، يلا قراي. اش كتعني هادي؟ دابا انا خليتي لي الكلمة ونقصتي لي المكانة الفوق الويفي وال connexion. هادي عرفتي اش غديري؟ شدي هادو، شدي وبقاي تقراي في الحروف باش تعلمي تجمعي الكلمات. حاولي تجمعي الكلمات، انا نعطيك 10 دقائق غنعاود نرجع عندك. واخ سيري كوني هاني. نجبد شي فيلم تركي نتفرج. كنسمع فيك. با مو بي. ديك الهايطوكيه اش كدير؟ مابقاش نقول لها الهايطوكيه، ديك راه عندها سميه وسميتها اسماء. واخا ديك اسماء اش كدير؟ وما كتقالش ديك اسماء، كتقال اسماء اش كدير؟ دابا واش بديت تقريني اش نقول؟ اي ولكن لا حشومه، خاصك تراقب la façon باش كتهضر. شكون اللي كبير؟ شكون اللي كبير؟ ودا الكبير والله. لا كندوي معاك، شكون الكبير؟ والله. لا فينا حنا. انا وياك. فايتني. يعني خوك كبر منك. خصك تحترميني. انت خصك تحترم مرتك ونكذبوا. وانت اش دخلك في مرتي؟ ولكن لا حشومه، حنا ساكنين في دابا والساكت عن الحق. دابا اسمعيني، سولتك فينا هي. كتفرج في واحد الفيلم، خليها مسكينه جالسة كتفرج، ما دايرة لكم والو، ساد عليها البيت وكتفرج في فيلم. هذيك كتفرج فيلم ومالها؟ الفيلم مصري، كتفرج في عادل امام ومورغان احمد مورغان. بعدي منا الطريقة ما توصليش جيتها، ما تبركيش حداها. علاش تخرجيها انت بعدا؟ علاش دير شي قهوة؟ واش هذيك ديال القهاوي؟ شكون اللي قال لك حنا مشينا للقهوة؟ شكون اللي قال؟ قالتها هي. بلا ما توصيها، بلا ما هذيك راه جوج كلمات غادي تقول كلشي. مشيت ديتها تاكل بيتزا. تاكل بيتزا؟ هذيك واش بيتزا؟ سيري سولها دابا، تقول لك شنو سميتها. قالت لي سيري تقول لك خبز كارم ولا تقول لك شي وما تخرجش تحقر الناس. وحشومه تخرجيها مع وحشومه لك انت، راه عيب لك ديها معاك في الطريق. خليني اخويا، واش انا تشكيت عليك؟ وانت ما بغيتش تخرجها محشمه، هذاك راه محشماش بيا. خلي الدريه تخرج وضربها البرد وتفوش شوية. ايوا باغاها الله يطلق بها. لاله وباغا مرتي انا الله يطلق بها. قالت لك باغا هذاك ديال السنان، قلت لها شنو هو؟ قالت لك هذاك ديال السنان. اي شنو هو؟ هذه ال signal، باغا تدور على اليسار ما عرفتش باغا تدور على اليمين، ما فهمتش. صافي ياسين، وحشومه عيقتي كاع على الدريه بزاف كاع. بعدي منها، ما بقيتش تعلمي داك الشيء. اش معلمه الدريه مالها؟ واش هي عايشه في كوكب زحل؟ شكون اللي كيجيب لها الماكياج؟ انا. علاش كتعطيهم لها؟ واخا دري تماكي، وراه كتماكي في دارها. ويلي انت اش كتماكي؟ واش كتعرف تماكي؟ تعلمات تماكي، ما نعلم الزينة تاع الدريه. تماك اخويا باغي ترى داكشي اللي عادي راه كديروا للحبوب وكت شي ضربه كدوز، راه مسطيه، راه ما فاهماش ما قارياش. ايوا صافي، قطرة قطرة يحمل الواد. دابا تعرف ودابا تتعلم ودابا تولي تعرف كل حاجة فين كدار. صافي. لا قريب غنصيفط انا. انت فين غتصيفط؟ تبغي عاد تصيفط، تبغي غاد تصيفط. ترى اللي فاتك هذيك وحده ما تقبل بك، باش تعرف انا اختك نقولها لك في وجهك احسن ما نقولها لك في ظهرك. كي جيت ما جيتينيش اصلا. الطاولة والتجريده وال moustache. طوالو خاوي راجل. باز تسير تكمش وجلس حدا مرتك وعطيها قيمة وعرف تتعامل معاها. راه اصلا une fois تعرف تتعامل معاها المراة غتولي طيعاك وتابعاك. اللي سمعك يقول هذه مدوزه الجواج. لا خويا، ولكن حنا العيالات راه بحال هكا، راه من كلمة زوينة. علاش مالي انا فاش كتقولي شي كلمة زوينة؟ فاش كتقولي شي كلمة زوينة ما كنفرحش. شكون اللي كيقول لك كلمة زوينة؟ خويا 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 انت لا. انت اما فاش كتقولي لي صباح الخير اختي وكي صبحتي؟ تليفونك فين هو؟ انا ما عنديش التليفون، حيدته. نوضي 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 جيبي تليفون. مالي علاش دخلني؟ امي وامي وامي وامي، وهضري مع ولدك امي، وهضري مع ولدك، قولي بعد مني، ما سوقوش يقلب لي تليفوني، ما سوقوش مع من كنهضر، ما سوقوش فين كنخرج ومع من كندوي. الله يا ربي الله، الله يا ربي الله، الله يا ربي الله، الله يا ربي الله. واش شرط الله؟ واش هو متزوج وقد هذاك قد انت شوفي قد هذاك القايمة مقابلكم. وانا مالي امي، انا كنت جالسة كنهضر معاه بحال الناس بعقلهم. اييه. وانا ما قلت والو، سيدي ولي على تليفونك مع من كدوي، جيب لي تليفون باغي يقلب لي. لا ما عندوش حق. هاي واش ما شتي؟ عندوش حق. ويلي بقى ما كي يتدخلش انا. فيك. المهم من هادشي كله عمك عيط ليا. ايه شي عيط لك على الورد تقوليش ليا الفرحة راه لا يتحملها قلبي الصغير. صافي يتحملها قلبك الصافي. ايوا صافي انا غنموت. عيط ليا عمك. قال لي وجدي راسك. ايه. غنديرو هذيك عدد موتى والوراثه. ايه. سمعتي؟ صافي هي هذيك غناخذ les cartes ديالكم نتومايا. انا كل حق شنو. وانت اسماء غتاخذ ورثها ديال باها ياك؟ ضروري كلشي. انا كنهضر عليك. حيت مسكينه ما عارفاش ما يهضروا لها على حق الله يرحمك، عارفك ما كتحبليهاش حتى هو ما كيحملهاش ولكن الحق. لا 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 ضروري ضروري داكشي تاع اليتامى. بصح صعيب الحال. بصح صافي هي هذيك بنيتي، راه قال لي غنعاود نصوني لك باش توجدي راسك، يعني تلبسي جلابيتك وتهزي الورقة داكشي باش نمشيو نقادو الامور. ايوا صافي امي، وشحال قاعد الوقت باش يجينا الفلوس؟ ما كرهتش غدا. حنا لقينا الشاري، المهم الشاري كيعطل شوية، ولا لقينا شي حد يرد علينا من خوتو احسن. والله الا كنا بقى عمي الكبير يرد علينا وياخذ وياك، هو اصلا جالس جالس في داكشي، كنا بغا يرد علينا ويهنينا. والله يا بنيتي الله زعما كنت باغا نبني فيها زعما كاين مرة مرة نمشي نسرح فيها رجليا. شوفي يا امي الله يرحم الله، ديك الساعة نجمعوا فلوس نديروا شوية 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 وناخذوا شي ارض ونبنيوها، نديروا على الصور ندوروه ونبقاو كل مرة نخطفوا. شبالك مزيانه القضية. حسن امي الا جينا نردوا عليهم، واش حنا عندنا باش نردوا عليهم؟ دخلت عليك بالله راه هما يا قوم ديال عباد الله، خصنا واحد 400 مليون 500 مليون باش نردوا على كل شيء. ما على هذا الشيء كامل ما نكدوش امي، نكذب عليك راه حقي وحقك وحق خويا وحق اسماء ما يردش عليهم، راه هما اكثر منا. وعاد دي خوت اسماء وزيدي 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 وزيد، فين نولي؟ لا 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 اما ناخذ وردنا، اللي بغى يدير به شي حاجة يديرها، ماشي انا ندير المشروع ديالي. ما تقولي لخوك والو، شوفي حقي انا اش دار عليه. باقي نصدق عليا راسي، ومالو ما غيعرفش راه يعرف راسو حتى هي واش المهم. ماشي دابا حتى دار القضية. ايوا صافي تي حاجة ناض هذيك النهار شبك عليا طيبات طيبات، دابا غادي نسمع غيقول لي باغي لاكوبطير. والله الا والله ما كذبت حتى هو طماع، ما بقيتش كنحملو، بغيت نعرف ما عندك كنتي كتوحمي فاش ولدتي. لا بني الف شوش شوش والله الف شوش، ملي كنبداو نفتشو فيهم كنوحلو معاهم في الاخر. والله ما كذبتي، فشوش الخاوي هو اللي كيوصلنا هادشي. السيد ولا باغي يطير، باغي يتحكم في كلشي، يتحكم في راسو، يتحكم في مرتو، يتحكم دابا خلينا نرجع علينا هاد الموضوع داكشي. امتى باش تقداي ليا فلوس سلو تقديت ليا سلو؟ واخا ماشي انا وياك سيدي حمدي، غندي معاك اسماء. صافي غنمشي انا واسماء نضرب بالجلابي تاع لاله ونمشي انا وياها مزيانه. خذي لي السلعة باش يلاه نحمروا يلاه نقيو يلاه عرفنا فيها مشكلة. سير سير يا بنتي سير، الله يدير شي تاويل تاع الخير يا رب. الله الكبيده الزين ديالي تبوكيصه. اي هذاك الشيء اللي كاين بحالك في هي سير هي مالك توحشتك. دابا جيني من الاخر شنو بغيتي؟ هذاك النهار فاش مشيتي القهوة قلتي لي شربتي panaché. نمشيو نشربو اليوم. ما مسالياش. ايه انا مرتي ما مسالياش. عندك؟ عندي واحد المسلسل تركي يلاه غادي يبدا في التلفازه وخصني نوض نمشي نتفرج فيه. تبارك الله عليك، غنتفرج انا وياك. شك مفركس وبانتك اش شنو هو هذا؟ تمساح. شنو سميتو بالفرنسي؟ بديتي؟ لا مرتي خصني نوعيك، هذا سميتو لاكوست ماشي crocodile، عقلي على شنو سميتو؟ La Poste. La Poste هو هذاك، خلي La Poste مزيانه حتى هي. صافي دابا سمعيني. غنمشي نديك السينما. عمرك مشيتي للسينما؟ عمرني مشيت للسينما. غنديك عرفتي داك الشيء كبير، التلفازه كبير، وغنعطيك واحد النظاظر فيهم الصفر نسيت. المهم واحد النظاظر وناخذ لك بوب كورن. شنو هو هذا؟ القليه الدرا. علاش هما كيبيعوا الدرا؟ كيبيعوها حلوة ومالحه. هي حلوة ويلي على كاين شي دار كاين حلوه. وحده واعرة حلوه، نديك تاكلها وناخذ لك الشوكولاط حلف. وناخذ لك العصير ولا monade، ناخذ لك ال panaché. وغنتفرجوا في شي فيلم رومانسي. ولا نديروا شي فيلم مغربي. لا لا، انا ما باغاش نمشي عندي لك السينما. الهنود. انا ما باغاش نمشي السينما، ياك قلتي لي السينما عيب وحرام وحشومه. لا، كاينه وحده ما حرامش، اسلاميه، نمشيو لها، كيديروا داكشي ديال الضحك. لا لا لا، حيد عليا، خليني عليك، لا ما بغيتش. نمشيو نخرجوا نضربوا دوير، نديك حدا البحر. فين؟ حدا البحر. لا لا لا، ما بغيتش. تيعجب. لا صافي، انا مخاصمة معاك اصلا، ما كندويش. علاش؟ يلا قول لي علاش باش ما بقيتش باغا نهضر معاك، صافي، كل واحد يشد تيقار. لا. احسن ليا. وماشي حشومه؟ حشومه. انا راجلك، حبيبك، زمانك، ياسين خوك. فنجيك من الاخر يا ياسين، جيني من الاخر، قول لي اشنو باغي واشنو كاين، حيت الدخلات ديال القناوه ديالك انا حافظاهم وشارباهم وشارباك، ما عارفك اش كتسوى وعارفك اش كتبغي، عارفك ملي كتدخلي هاد الدخلة كتكون باغي حاجة تكون، عارفك دابا باغي عاشي العيبه ديال الورث ولا ديال الفلوس ولا ديال شي حاجه، حيت انت اصلا راس مالك كامل هو لسانك، كتبقى تعاير به ولا تهين به، ولا بغيتي حاجتك كتشكرني به، صافي. انا جيني من الاخر. نجيك من الاخر، انا نجيك من الاول. هانتي هذه الورقة باش تسيري ليا فيها ديال الدار اللي غنشريو، هاك هذا شاف سميتك، هانتي قراك، هاي اسماء. شنو بغيتي دابا؟ سيني. انا ما كنعرفش. علاش ما كتعرفيش؟ اه. لا راه ساهل، عاد شوفي، غنجيب لك السيلو ديري غير شرطه بحالك. لا ما كنعرفش، انا ما كنعرفش. والله يرضي عليك كبيده، وغنديك نخرجك وغنتصالحوا وغنشري لك الدار سميتك، قرايه شنو هي؟ انا ما كنعرفش. دابا قراي لي هاد السمية دي انا. ما كنعرفش انا نقرا، ما كنعرفش نقرا وما كنعرفش. دابا سيني. ما كنعرفش نسيني. راه دويت معاك، اشنو قلت كتعرفي لك. ديري؟ قلت لك ما كنعرفش نسيني. اشنو كتعرفي ديري؟ قلت لك ما كنعرفش نسيني، نوضي ورقتك وسير عليا. بصمي. حتى هي ما كنعرفش لك. اش دي هادي؟ انا قلت لك غادي تبصمي، هي غادي تبصمي. وقلت لك لا. الله. هاي اختي. على سلامتنا امي، تفكينا. على سلامتنا يا والله. بنيتي. وجي نقول لك امي، حنا ورث باش ديناه وها هو دابا في البنكه، ياك؟ وانتي وداكشي اللي وعدتيني به وقلتي لي انت تا من فلوسك انت غتعطينا، ودابا انت راه شديتي ورثك انت وشديتي حقك فبا، شديتي اكثر منا كاملين في حقك فبا، وراه خاصك تعطيني. الله يا بنيتي الله، انت مالك تابعاني مالك؟ ونسيتي؟ ما نسيت ما حتى حاجه، هادشي فيه كيتنسى. ايوا انت اللي قلتي لي غنعطيك حتى من حقي، انت ما شبعتيش امي، جاتك واحد زبالة فلوس في ورثك انت وزباله فلوس في ورث واش با. انا عمرني خبيت عليك شي حاجه؟ لا ما خبيتيش عليا. انا فلوسي هما فلوسك. لا امي، راه هاد الكلمة راه هي اللي مبيعه العجل، كلشي فلوسي هما فلوسك وما كتبقاوش. لا انا بغيت نشوفها في البنك، انا باغا نمشي ندير projet. حكا فكرتيني، شنو ال projet غادي ديري؟ امي نكذب عليك، انا شهوتي في شي traiteur كبير نشد العراس ديال كازا كاملين. وانا شهوتي اختي ديري شي صالون كبير وداك الشيء تاع l'esthétique وداك التخربيق اللي ولاو تاع ال artiste، وتبداي تماكي زعما الفنانه. لا لا امي، انا ما عنديش الخاطر، انا تجي شي cliente بدا تشرط على شي وحده نضربها ونصيفطها. لا انا خليني ندير traiteur وندير فيه كلشي، الماكله، القاعه، النكافه، يكون مكلف بكلشي، الحلم ديالي هو هذا. اي حاجة وحده ديري فيها سميت باك. خامي ندير فيها سميت با كبيرة قداش ناهي. فهمتي؟ صافي كوني هانيه، ها هي غتعاونيني ياك امي، الفلوس اللي جاوني راه ما يقدونيش traiteur، ال traiteur كيبغي فلوس صحيحه. وقال لي واحد الراس، والله قسما بنيتي الا بغيت انا ندير واحد الاجر، وحتى انا بغيت زعما نفتح شي بير. اييه امي فتحي، وكاين شي واحد يقول على الاجر لا. ورحمة علينا ورحمة عليكم. وعلى با بصح هي فتحي امي فتحي، نيت في العروبية نشوفوا شي دوار مساكن ما فحالهمش ونفتحوا تماك شي بير ونتعاون معاك تنايا فيها، عرفتي انا اجر مات صدقه جاريه. عرفتي الماكل اياي بصح صدقه جاريه، واخا تموتي يبقى يتصدق عليك. كيبقى غادي. بصح امي اييه. ايوا داك المسطي ديال خوك. وهذاك بنولي لراسو بندخل فيه مواد. يا اختي في الفلوس وكا كاينه. خليه فلوس مرتو بعدا ما يوصلش ليهم، راه تي حالفه ما تعطيهمش ليه. لا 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 لا. يشدهم يضربهم لا يطبهم ويجلس هو وياه على الارض. وصيها. انا موصياها باش نكونوا واقعيين، انا موصياها. نكذب عليكم؟ قال لك باغي يطين ماكس وباغي يسبر ديله وباغي يدير، ماشي قال لك زعما كنمشي نحل شي قهوة نتمعش منها ولا نحل شي بوتيكه ولا شي اختي. امي هذاك راه جاتو المراهقة المتاخرة، يلا بغى يعيش صغره في كبره. الناس داكشي داروا واش عندهم 18 عام 19 عام، وملي شرف عاد ولا باغي يشري قال لك الطايمات تشري ما عرفت شنو. والمشكلة الفلوس حلال. والله الا باغي يمشي غادي يخسرهم. يمشي فرتكم ليا في الخوا الخاوي. والله الا ما عطا الله يستر خايبين، الله يستر يدير شي كسيده ولا شي حاجة نوحلو فيه. واكثر هي ملي غادي يسمعوا الصحاب دابا عاد غادي هو اللي يكثروا مكمل. الصحاب، عاد غادي يكثروا الصحاب. والله الا عاد يكثروا صحاب السوء، اما ماشي صحاب الخير. حق الله. ونوض نشوف اسماء اش كدير، سير، قاطعه يلا. الحس غابره. سير بنيتي، الله يا رب الله. اسماء مالك، شنو داكشي باش جالسة كتخمي؟ شوفي خوك جاب لي هاد الورقة فيها التنازل على كاع هذاك الورث ديالي، وكان باغي ينصب عليا وقال لي سيني حقا والواد شريت لك دار. ويلي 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 ويلي. وهو ما فراسوش بلي انا وليت كنقرا وكنعرف كلشي. وجاب الله صحيبتي عاونتيني، وقفتي معايا، علمتيني نقرا. صراحة عمرني غنسى خيرك. اللي ما قاريش في هذا الوقت راه vraiment كيتعفط عليه وكيدوز عليه. ولكن شوفي خويا انا صدمتيني في عمرني توقعت منه هكايا. انا عارفه خويا خايب وما يسواش وما يصلحش ولكن الغدر عمرني توقعته يغدر هاد الغدره. كون كان جاني شحال هذا وانا ما قارياش كنت غنسيني، كان غيدي ليا فلوسي كاملين. الفضل كامل كيرجع لك اختي ماما. فضل كيرجع لك انت اللي كانت عندك الارادة اسماء، وانت كنتي ما شاء الله ذكية دغيا تعلمتي. راه ما كاملاش حتى 10 ايام وليتي كتعرفي تقراي. مازال دابا تعلمي الفرونسي وتعلمي l'anglais، علاش لا؟ مالكي؟ ما عمرني غادي ننسى لي هادشي اللي دار فيا، حيت صافي vraiment عييت. هادي راه ما كتنساش وما كتغفرش. وشنو دابا ديري دابا؟ اش غادي ندير اختي؟ نمشي ندير بهذوك الفلوس ديالي شي projet ونوقف عليه شتي؟ ونولي شي حاجة. دابا وليت كنقرا وكنفهم كلشي. اييه. بغيت نولي شي femme d'affaires. عاودي عاودي عاودي. femme d'affaires. ايوا هاتي على اسماء، والله الا نطقتيها تقولي ما نعاودش لك. انا عرفتك. شوفي بصح انا بغيتك توقفي على رجلك وتبيني لهم كاع هذوك اللي كانوا حاقرينك بانك انت لاله ومولاتي ومراة ونص. ايه انت كنتي ما قارياش ولكن كنتي واعية وعارفه، ودابا زدتي الوعي على الثقافة على القراية، ما شاء الله عليك وليتي مراة ذكية ومن حقك تكوني femme d'affaires. مانا انت واحد الانسانة زوينة و le fond ديالك زوين. اش بالك تدخلي معايا شريكه في ال projet ديالي؟ حلفي شنو باغي عرفتي دير؟ شنو ماما باغا دير صالون فيه داكشي ديال l'esthétique وداكشي، ديريه انت وانا ندير traiteur، بقاي تصيفطي ديال ال client وصيفطك ال client، ديروا collaboration. انا بغيت نشوف وجه خوكم اللي غيعرفني وليت كنقرا لا هو لا امك واشنو غادي يقولوا. وعلاش حنا نتسناو وجههم امتى نشوفوا؟ ونوضي ضربي لي هاد الورقة على وجهه، هو امي شيك هو وخويا ومامي، ولكن راه ما يسوا ما يصلح امي شوية هو كاع خلاص. خلي شي هذاك غيبقى يدور يدور وغيطب دوك الفلوس اللي عنده غيرجع بوحدو ما عنده حتى ريال. انا غندير projet وانت projet، امي تمشي تكسل عظيماتها في الحج وتغسل عظيماتها، وهو غيبقى يدور بحال هكاك بحال الطرمبيه. ديري مع بالتماره. والله انت اللي غديري داك الفيديو خطايتك عاش درتي عاش درتي 10. والله ما كذبتي، خليه والله الا صيد العامل كاع يلقاه هو نيتو خايبة. خليه دابا هو تخرج نيتو فيه. خايبة وفمو حتى هو خايب. كله انا كنت باغا نكون مع بنت الناس، ولكن هو يعني نية العمى في عكازو. دابا تسلط عليه شي وحده تضرب ليهم حب وتبل. نوضي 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 وريني حنة يدك، نوضي عطيهم واحد الدرس لا يقاوم ولا يعلى عليه. نوضي دخلي ليا شي جوج كلمات بالفرونسي وشي 4 كلمات بالعربي. اي اي على باوي. وليدي ام البركة شديتيها. بركة قليله ام. يلا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واش البركة شديتيها؟ امي راه شديناها بحال قول ما الحمد لله. شديناهاش. قول الحمد الحمد لله. لله امي، ولكن كنتي كتحلم بها؟ اذا كاينه شي حاجة. واش كنتي كتحلم بها؟ ما كنتش ضارب على سنانه. حيد رجلك. خديت الدار امي، خديت لها الدار. هو سميتها. ما كانش كيحلم بها، هو كان كيحلم بشي حاجة ما كثار. نحلم بها هي انا. هاد ولدك راه نصاب وحشمت ندخلو للحبس. علاش من؟ جايب لي هاد الورقة فيها كاع الورث ديالي وقال لي سيني عليها، زعما راه شرا لي دار وباغي يكتب لي في سميتو. كيكذبوا عليك. شنو قالوا لك هاد الهضرة؟ راه لهنا الورقة غادي تتقطع. شوفي بنت الحرام ديال بنتك. شوفي راه يا كنتي تخلط فيها. اش بان ما لك؟ تفهميش انا خالتي. من ما كنفهمش والدك وانت كتقول لي ما تفهميش. شوف خالتي شنو ولدك دار. واش دابا هادشي يبغي الله ولا يبغي العبد؟ قولي لي. ونزيدك واحد الحاجة سيدي، انا راه ماشي امية سيدي، ولا ما كيدورش. نزيدكم واحد الحاجة اخرى، وهذه هي الصدمة الواعره، انا راه ماشي امية. كيفاش ماشي امية؟ انا كنعرف نقرا، وليت كنعرف نقرا. بسم الله الرحمن الرحيم. وانت الاسم اسماء بكباشي، والعنوان كازابلانكا. ايوا سيدي، قال لك هنايا كاتب ليا بانه للمزيد من المعلومات تحميل نسخه هذا الاشعار. اسيدي انا راني وليت كنعرف نقرا، او وليت كنعرف كلشي، والخير هادشي كامل كي درتي ليها؟ دار. شوف يا اختك، شي فاش كنت كنخرج انا واختك القهوة وكنا كنسدوا علينا تماك وكتقول لك ما تدخلش عندها، كنت كنتعلم نقرا. وكما قلتوا لي انا امية وجاهله، انا على قبل هذوك جوج كلمات اللي كانوا كيطلعوا ويهبطوا فيا درت النفس، كما قلتي هي ديري النفس وما كترضاش بيا وسيري قرا. ولا دابا شي واحد ما كيرضاش بالاخر، انا اللي ما كنرضاش. لا غاسمعيني، انا راك متفق، انا اللي قلت لها دير انا انت اشنو؟ انت لا شيء، انت لا شيء. والا كانت شي وحده ما غاداش ترضى هاد المرة، راه هي انا ماشي انت. انا ما بقيتش غنرضى بك. بلاتي. والله يهديك، والله يهديك، والله يهديك. دور عندي. كيف السيدة جيتي وبصمتيها وسينيتيها؟ امي انا اسمعيني، انا ما فهمتونيش. كيفاش ما فهمتو؟ دابا انا فلوس غادي يعميو، اسمعيني، فلوس غادي يخرجوا عليك، فلوس كون صبتي انا واختك تبيعنا وتبيع الدار ودير كلشي في جيبك. غنشرح لكم. دابا انا عارفه ما كتعرفش تقرا، انا خفت لي يضحكوا عليا ولا انا كنت انا راجل. بركة من الكذوب، هاي سقطتي. بركة من الكذوب. يلا. شي فلوسي اش غندير بهم؟ غندير بهم احسن مشروع في كيا كازا. كيفاش؟ غنكون احسن patronne في كيا امي كازا. امي ما كاين لا بوي لا جده. كيفاش لا؟ فلوس شنو بغيتيني نكون تحركهم. امية؟ ملي كنت امية كنت عاجبك، وملي قريت ما عاجبك، شي حاجة ما عاجبك شنو؟ قراي قراي، وكاين ال projet اللي نديرو وانا نقابل لك. شنو هو؟ نقول لك واحد الحاجة، انا ما باغاش نرضيك، عجبك ولا ما عجبكش طلقني. شنو هو؟ كيفاش؟ هذه كيفاش قرا؟ شوف انت، شوف انت. ضربت لي كلشي في ال zéro امي. ضربت كلشي بنتك في ال zéro. ضربت لي كلشي في ال zéro، غنيت تماك في بنتك امي. تيتمنى حربش، قرب ليها حربش نسا. نمشي نشوف هاد الحريره، نمشي نطلبها. واش ما ولا نمشي؟ سمعتيش؟ خليني امي، خليني. خلينا صافي، جوج كلمات نتي تجري، لحقاش عرفتي الحق فك. ايوا راه بعدا عجبتني فك، والله تا عجبتني فك. لا لا ومولات هادشي اللي كاين نيت يا الله.